مرحبا، كيفكم أصدقائنا؟ أهلا وسهلا فيكم بقناتنا منا and ديان TV. اليوم جايب لكم تحدي جديد وهو تحدي البازل. رح نركب البازل هاي قدامكم، واللي بتكون الأسرع هي الفايزة، واللي يعني اللي بتفوز أول هي الفايزة، واللي بتخسر لها عقاب. أنا ضامنة فوزي بهذا التحدي. أشوف. طيب. ويلا خلينا نبدأ التحدي. هلا بدنا نفكها ونرجع لكم. وهلا رح نبدأ، 1 2 3. أنا أول شي رح أبدأ أركب الإطار. من بدأت تترك طبعا. شاكة بفوزي. تحدي ممتع. okay، يا رب افوز هذا التحدي، ولو خسرت لازم يكون عندنا روح رياضية. مش عارفة أركب، هاتولي يعني هلقيت أي قطعة ممكن أركبها على السريع. مش عارفة أركب إشي. يعني أنا بدينا على خير. هلا أنا تعبانة كتير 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 لأني صايمة مش قادرة. هذا اللي بيعطيني نص تركيزي فقدان لأني صايمة وتعبانة. مش عارفة أركب. أنا في بحر هلقيت من البذل، بحر بحر بغوص فيه، قاعدة بغوص فيه وبغرق. شكلي متقدمة. لا مش متقدمة، انت مش متقدمة. يلا يلا معايا وقت. ايش ريان؟ What? انت خلصت؟ No no منها أمانة حياتي. مش طايل كده مني، ولا مش طايلها كتير. ثلاث قطع. أنا فازت، ضايل قطعتين. أنا مش عارفة يمكن أخسر. منا فاز قطعة. خلصت. خلصت خلصت. وهلا انه كان في فرق ثواني بيني انا وليان، ثانيتين ثلاثة، عشان كده مش حابة اظلم ليان اليوم. مش حيكون اليوم في عقاب وبس. هذا كان الفيديو اليوم. إذا عجبكم اكتبوا لنا بالتعليقات، واكتبوا لنا كمان تحديات حابين نعملكم إياها. ولو حبيتوا تتابعونا اشتركوا بالقناة من خلال الضغط على زر subscribe، ولا تنسوا تحطوا like، share وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديدنا. Bye.